الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا خير من دفنت بالتراب أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زلت القدم. وصاحباك لا أنساهما أبدا، مني السلام عليكم ما جرى القلم. هذا وبالله التوفيق، وكل عام حضراتكم بخير بمناسبة اقتراب مولد الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.